الحق واش جايبك معاه؟ جاي تداخل انت وياه ناقص كان برانسي برانسو. اللي ما تقولش لي غير من الكليونات بتاعي. كليونات؟ مالوش نسميه هذا زميلي في الجامعة. معناها انا اللي هنا بيدي مش واحد اخر مرتي تتضحك مع الرجالة في الزقاق قال واش قال كليونات. لا خويا اني قلت لك جمال راهو client من الكليونات نتاعي وانت دبر راسك، ثم الثاني بالثاني ما مشني مسؤولة على التخمام المش ولا بد نتاعك، وانت واقف واقف عينك على الحانوت باش ندخل للداخل عندي قضية وراجع. نهار مغلى هذا كل وقت الحياة قالت لي تبدل السيرة، هي بدات اخلاق. يا لالا نجيبوهم صعبة يولي بكوات خاطر نجي قاعد تعلقت معها في التاي. جي اي واش بيه؟ باهي هات نشوف شكون فينا اللي يغلب الخميس. راح يجي هاي البناوير، هاي الربع، هاي البناوير، هاي الله غادي غادي وراسي جمال عقلي دمه زي الشربات لبيت فيها الليلة. هذه البداية ومازال مازال. يما وشنو هي امورك مع باي؟ هاي مازلتوا متعاركين؟ هاي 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 ها نهار مغلق. هي بدي فهمتك خلاص. تعرفيش كيفاش يا يما ندبر عليك حاجة، بري يمشي دبري خدمة خير ليك ورس النبي محمد الا ما يتقلب معاك خلاص. هاني نقول لك نا هاي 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 ابدي نام اللي بديت نخدم وكي بيبيش قلب عليا وجهه مش عاجبه خلاص ويرحي دخلاني وانا مطفي عليه الضوء. هاي تعرفيش كيفاش يا يما الحانوت نتاعك مرة بالكليونات هاتو نكلمك من بعد باهي. هاي بقى مرحبا بك يا لالا، تفضلي الحانوت حانوتك راه حاجتك بحاجة. اختي عندك lait corps؟ وشي؟ lait pour le corps. يره يا الايام محسوب كي عاودتيها لي فهمتها ياسرنا. خوتي من الاخر نا راني نطلع في الفرنسي، وش معناتها ذي lait؟ lait معناتها حليب بالعربي. يا خوتي والحليب هذا تحبيه بقري؟